السلام عليكم الاصدقاء، كيف لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم معنا فيديو جديد، reaction جديده، وهاد المرة ماشي عادية هاد ال reaction هذه، لان فيها نجمعوا ثلاثة ديال الفنانات، ثلاثة ديال les rappeurs. يلاه نزلوا ال track ديالهم واحد 3 ساعات، هضروا على بزاف د الحاجات، يعني بزاف د الحاجات، كي اي حاجة كضرهم كيهضروا عليها، لانهم جاو من واحد الطبقه، يعني ولاد الشعب، يعني نيشان، يعني ولاد الشعب تربوا في بيئة فقيره، عارفين بحق يعني الفقر بمعنى الكلمه. ودابا خرجوا بثلاثة بهم باش يعملوا واحد track ماشي عادي، العنوان ديالو عاش الشعب، يعني هذا غادي يكون موجه للدولة direct. غنشوفوا ال reaction ديالنا على هذا الفيديو هذا ونحاولوا نسمعوه. انا باقي ما سمعتي لا كلمة ثلاثة شي حاجه، يلاه 3 ساعات باش نزلوا، وغادي نسمعوه معاكم وغنشوفوا شنو كيقولوا في هذا ال track هذا. خلينا نشوفوا الفيديو مع بعضياتنا. اذا الاصدقاء، نبداو ال reaction على بركة الله. الزعر. الزعر هو اللي غيبدا. ناوي. العنوان ديال الاغنية معروف، عاش الشعب. اوف، ثلاثة اباطره، اباطره في الراب. غيقول لي واش غنسكتو على خلا دار باه ولا على اللي خور جدودنا بجدودو وكلاه؟ ما غيكفيكم معانا ترهيب، ما غيكفيكم معانا قرطاس، حالفين بربي ما غنتفاكو تنقبضوا اللفعه من الراس. واو واو واو. ما جيتش نلحس ولا نعيش، جيت نعطيك القنبول. لا ما قادش تحس بهضرتي، يلا تنحى وزول. شي كيخاف من هضرتنا وشي كيخاف من لساننا، ما عارفيناش باللي مذبوحين والازمة اللي مهضرانا. انا المقصح، انا المذبوح، انا المهضوم، انا المواطن المغربي اللي عمقتو جرحو نتوم. انا اللي بايعت وتباعيت، انا اللي طيقت وتخانيت، انا اللي جبت الاستقلال وعمري بما حسيت. انا الام اللي مات ولادها في البحر يا ما بكيت، انا الاب اللي رميتو في الحداده وبولادي ضحيت. انا المواطن المقهور، انا الدرويش المحقور، انا المجاز المضروب، انا المتعاقد المنبوذ، انا الموظف اللي رديتوه بالاقتطاعات مخنوق، انا الحر، انا الحر اللي مر الكري. اللي كيقول هذا الشيء راه كاينه، ماشي ما كايناش، هذا راه الواقع، ولكن ماشي اي واحد يقدر يقول هذا الكلام هذا، ماشي اي واحد يقدر يهضر بهذه الطريقة هذه. كملوا. يا مشدود، انا الريفي اللي كان حلم يزيان الريف، انا الجبل اللي خليته قدامه غير الكيف. بلا ما تسولني على الثروه، شكون اللي كلا فينا المال؟ شكون مستافد من جوج بحور ومقالع الرمال؟ شكون طاحن الفوسفات وكاسب كاع الشركات الكبرى؟ شكون طاحن البلاد طحين وباقي كيقلب على الثروه؟ صباح الخير الشريف راسي. شكون اللي طاحن بلاد طحين وباقي كيقلب على الثروه؟ بصح عندنا جوج بحوره والحوت ديالنا. خليونا نسمعو، خليونا نسمعو، ما نهضروش بزاف حنايا، لان هادشي هذا مهم، يعني الكلام ديالو مهم على الشيء اللي غنقول انا. احنا ولا خريف، لا كنا 40 مليون راه 30 جالسين معاك غير بالسيف. كنامنوا بالله، كنبغيو الوطن وكنموتوا على الشعب. 2020 ما غيبقاش الفقر حيت كلشي غيهرب. باسم الشعب، عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط كي بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفانيد، من حلمنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. باسم الشعب، عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط عاش كي الدراويش. بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفانيد، من حلمنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. ما باغي والو من هاد البلاد، باغي غير نرتاح. قناوي. باغي التعادل وما ناكل. الشرطة وخرج بال interview، يعني اصلا يعطيهم القصة، يعني جاتو من جنة والناس وسماع. انا غنسمعو. وربحوا بالرباح، قطعنا الياس من النجاح وبحينا بالصياح. كتأديونا وطلبونا نطلبوا منكم السماح. جيت للدنيا لقيت والديا مفرشين كش على الدس، وبا تمارة مكرفس، وامي كتجوع باش تدس. وكبرنا باتاي والخبز ونهار المزوهر العدس، لوبيا وحمص ما شبعاني نتاقص، وما عندي ما نلبس ودمنا كيتمس. تهرسنا ما لقينا الكبس، مألمين وقاطعين الحس، غادي نغجر بالحيط هكاكم مشينا للحبس. اغتصبتوا لينا الكرامة وكسرتوا فينا النفس، خسرنا معاكم العمر ما بقى ليا علاش نخاف. حنايا مالين الدار وعيشتونا فيها ضياف، كيفاش غنحب هاد الوطن اللي هز عليا الكتاف؟ كحلت الدنيا في عيني، حياة بدون هدف. باسم الشعب، عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط كي بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفن. صراحة الناس اللي يعني ولاد الشعب هما اللي يحسوا بهذا ال track هذا، وانهم بصح كاين وباقي الناس كيف كياكلوا الخبز واتاي ونهار المضخم عندهم، فحال اللي قال القناوي. ياكلوا فيه العدس والحمص، يعني هذا النهار مخير. هذا عاد كتقولنا الوزيرة 20 درهم توكل أسرة في النهار. لا حول ولا قوة إلا بالله. ضميطو حلامنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. اسم الشعب عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط كي بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفاني. ضميطو حلامنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. على مدل الجوع والقهرة فين عليا بكاس امي. كي الصيراط مشيت في شعرك كتبت حروفها من دمي. جانا جات في كتاب القاري رسالة جات من عند امي. اللي حامينا حرامينا كلشي فهم لما نسمي. عندنا امير المدمنين البس الهام الاسلام. مستشار عرق يهودي البرادر واغولاي. نصف الشعب رديته يسعى وانت حتى في ماي. اللي شدينا يعرفوا الله اودي ميمتي غير نساي. كلبونا سادسونا حاكمنا ظالمونا. كلاب الكساوي قمعونا. عطيونا حقنا في هاد البلاد ولا جمعونا وعدمونا. اعطيني حقي ولا شرجي وتيري فيا سلاح الموت. الله الوطن تانت يمشي. هذا شعر ديال الخوت، هذا شعر ديال الخوت. موت لك راجل احسن ما تعيش عندك هوية فيها مشموت. قلبي الخوف من الله الاحد ماشي مديكتاتور مكبوت. غادي نلعب خفيف بلي بلا ما نزيد نتقال. هادو ثلاثة اللي في البلاد دايرين كيف الدروس العقال. جمنا كاع ما نساوي والو غير بوليت وسقال. غير خدونا غير عدمونا لوحونا في بحر بالحجار وتقال. غير اللي هضر باسم الشعب وقال العيب في اللي حاكم. ردو اسلامي متطرف قالوا ارهابي وغادي يساهم. اش من خير غادي تلقى بلاد جدولها غير كزاد. نهار شدو زمام الامور سعاو في التيلي 5 درهم. ياه اللي خايف يروح. اسم الشعب عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط كي بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفاني. ضميطو حلامنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. اسم الشعب عاش الشعب وعاش اللي درويش. يما راني ساخط كي بغيتيني ما ندويش. غرقونا بالحشيش ودمروا حياتنا بالفاني. ضميطو حلامنا ولاد الكلاب باش نبقاو ليهم غير عبيد. زعر والدقرية قناوي مشيتو فيها. كلمات خطيرة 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 وموجهة بالدرجة الأولى، يعني أنا يعني صراحة من بعد هذا الفيديو هذا كنتمنى يكون عجبكم ال reaction. تهلاو لي فراسكم، نموت عليكم. تلاقاو في reaction جديدة مع فنان جديد وديما الجديد ديما الجديد. تهلاو لي فراسكم.